صباح الخير يا جماعة وازيكم. هواوي واتش جي تي 3 برو ساعة نزلت من فترة وكنا مأجلين مراجعتها لمقارنتها مع جميع الساعات اللي موجودة في السوق واللي نزلت مؤخرا من شركات المحمول. الساعة دي صنفت من قبل المراجعين كأفضل ساعة على مستوى العالم حتى الآن. فعلا منافس شرس، إمكانيات جبارة وسعر قليل مقابل قيمة قوية، ومنافس شرس بالذات لساعات سامسونج. شوفوا الحلقة دي لغاية آخرها عشان تعرفوا سعر الساعة دي، وخليكم معانا وقولوا لنا رأيكم في الحلقة إيه. مهم جدا عشان نرتقي بالقناة كمان وكمان. يلا مع بعض نراجع الساعة اللي معانا النهاردة من شركة هواوي، وهي هواوي واتش جي تي 3 برو. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. ساعه هواوي واتش الجي تي 3 برو ال 46 ملم اللي هي مساحه الشاشه بتاعتها. الساعه دي من الساعات الرائعه اللي نزلت من فتره او في شهر 3 تقريبا اللي فات، واجلنا الشرح بتاعها والريفيو لغايه لما نستعرض بقيه الساعات اللي موجوده في السوق واللي كانت هتنزلها لسه الشركات الجديده زي سامسونج وزي انر وزي اوبو والى اخره. ولكن واحنا بنراجع الساعه دي فعلا وبنحطها في مقارنات ما بين الساعات التانية، فوجئت انا شخصيا ولقيت ان المراجعين وجميع من موجودين في المجال ده بيصنفوا الساعه دي كاقوى واحسن ساعه على مستوى الساعات بالكامل في 2022. وفعلا واحنا بنستعرض دلوقتي وبندي مقارنات خفيفة كده أثناء الريفيو مع ساعة سامسونج، هتفاجأ إن فعلا الساعة متفوقة تفوق بشع جدا. مش بس كده كمان، أو إن التكنولوجيا بتاعتها عالية، لأ، هتلاقوا إن سعرها كمان أقل كمان في السوق من أسعار الساعات التانية، بالذات ساعة سامسونج اللي نازلة بسعر غالي جدا، والإمكانيات بتاعتها أقل منها، والشكل كمان حتى والمساحة. هنستعرض مع بعضينا النهارده الهواوي الواتش جي تي 3 برو، وهنشوف المواصفات بتاعتها، وهنعمل مقارنه خفيفه كده واحنا ماشيين معاها مع ساعه سامسونج اللي نازله الجديده اللي هي الواتش 5 برو. بس قبل ما نبتدي نقارن، مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهرد عليكم على طول. زر الجرس فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. صندوق الوصف او الديسكريبشن هتلاقوه في اسفل الفيديو في لينك من شركة جوميا، خشوا خدوا فكرة واشتروا المعدات دعما للقناة. يلا مع بعض نستعرض مع بعضينا الساعة اللي معانا النهاردة، هواوي واتش جي تي 3 برو التيتانيوم ال 46 ملم. يلا بينا. الساعة دي أعلن عنها في 28 إبريل 2022، تطرح قصدي عالميا للبيع في 5 مايو 2022. الدايمنشن بتاعتها او الابعاد بتاعتها 46.6 في 46.6 في 10.9، وبتتفوق بذلك على ساعة سامسونج اكبر منها. الوزن طبعا اكيد هيبقى اكبر، هيبقى 54 جرام مقارنة ب بتاعت ساعة سامسونج. طبقة الحماية بتاعتها من نوع الكريستال الياقوتي ده من قدام زي سامسونج، ومحاطة بالتيتانيوم الفريم، وفي منها السيراميك الباك اللي هي المخصصة للسيدات او للفتيات. للاسف هي ما بتاخدش كروت اتصال، ولكن مدعمه بالاي بي 68 مقاومه للميه وللاتربه لمسافه 30 متر تحت الميه. نيجي بالنسبه للشاشه بتاعتها، فهي من نوع الاموليد 16 مليون لون، ومساحه الشاشه 1.43 متفوقه في المساحه عن سامسونج. ريزولوشن الشاشه 466 في 466 بقوه بكسلات او كثافه بكسلات 326 بي بي اي او بكسل بير انش. طبقه الحمايه زي ما احنا قلنا من الكريستال الياقوتي او الصفير كريستال، ومدعمه بالاولويز اون ديسبلاي على الشاشه. نيجي بالنسبه للاو اس او الاوبريتنج سيستم، فهيبقى من نوع الهارموني او اس 2.0. نيجي بالنسبة للبروسيسور، فهو البروسيسور
او السي بي يو من نوع الكواد كور، وده رباعي النواة، بيتفوق على البروسيسور بتاع سامسونج. والشيبسيت ديت من النوع اللي بيسموه اليوني سيك. الجي بي يو وحدة الرسوميات هتبقى من نوع المالي الجي 68 ام سي 4. اما نيجي بالنسبه للرامات والذاكره، فللاسف ما بيركب لهاش كروت ميموري، ولكن الذاكره الداخليه بتاعتها بتصل بعض الساعات ل 16 و32 جيجا بايت. اما الرامات فبتوصل ل 2 جيجا بايت رام، متفوقه برضو بذلك على الساعه السامسونج الواتش 5 برو. بالنسبه للكاميرات مفيش طبعا اكيد كاميرات ليهم سواء للسيلفي او للظهر. نيجي بالنسبه للساوند سيستم او الساوند يعني، فطبعا مدعمه طبعا عشان هي بتقدر ترد منها وتقدر تتكلم منها، ففيها مكان للساوند او للمخرج للصوت، ولكن ما بتدعمش طبعا تركيب الجاك ال 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، فالواي فاي بتدعم الواي فاي زيها زي السامسونج. البلوتوث بتدعم 5.2 الفيرجن دوت. والجي بي اس بتدعم طبعا الدول باند. الان اف سي موجود فيها، الانفراريد مش موجود، والراديو مش موجود، واليو اس بي مش موجود لانها بتتشحن عن طريق الوايرلس. نيجي بالنسبه بقى للسنسورز اللي موجوده فيها، فهي مدعمه بجميع انواع السنسورز اللي موجوده في الساعات العاديه، وخاصه سامسونج، زي مثلا قياس ضربات القلب، الاكسجين، درجه الحراره، الجسم، مراقبه الجسم اثناء النوم، مراقبه الجسم اوتوماتيك، حتى مراقبه الجسم حتى في نسبه الفاتس لو زادت او لا، وخلافه من انواع المراقبه او السنسورز اللي موجوده في الساعات التانيه بالظبط. بالنسبه لالوان، فهي الالوان بتاعتها المطروحه اللي موجوده قدامكم في الصور، سواء اللي هي البلاك او اللي عامله زي التيتانيوم، او اللي هي السيراميك الشيك اللي هي للسيدات او الانسات اللي يقدروا يرتدوها. بالنسبه لطريقه الشحن، فطريقه الشحن بتاعتها برضو واير تشارجنج زي سامسونج. ونيجي للبطاريه، فهي البطاريه نعم اقل بنسبه بسيطه من سامسونج 530 ملي امبير، ولكن نعرف ان ساعات عامه هواوي بتقعد لاكتر من 10 ايام بالشحنه الواحده، ودي حاجه قويه جدا. وطبعا بترجح طبعا ساعات هواوي بقوه في السوق عامه العالمي او السوق المحلي. نيجي بالنسبه للثمن بتاع الساعه ديت، فمش هتتخيلوا السعر فعلا اللي هقوله لكم دلوقتي. تقريبا بالدولار بتوصل ل 330 او 340 دولار، يعني حوالي من 6000 ل 7000 جنيه، مقارنة بسعة سامسونج اللي بتوصل ل 9000 جنيه، وكل ده قبل الضرايب والجمارك واللازم منه بقى عندنا احنا هنا في مصر. ده معناه ان هي ارخص بكتير من الساعات اللي نازلة على مستوى العالم. مش بس كده كمان، لا، وامكانياتها اعلى واقوى كمان، واستحمالها وبطارياتها، كل حاجة بترجحها وبتخليها فعلا في المركز الأول من ضمن الساعات الموجودة على مستوى العالم بالكامل. احنا لغاية هنا وصلنا لنهاية الحلقة. يا رب أكون وفرت لكم المعلومات اللي تخليكم تقدروا تقرروا شراء الساعة دي من عدمه. ما تنسوناش زي كل مرة، مش هنسى أوصيكم السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. زر الجرس لو سمحتوا فعلوه عشان يوصل لكم كل جديد عندنا. صندوق الوصف او الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات او لينك من شركة جوميا عاملين عروض على الاكسسوارز والموبايلات. خشوا خدوا فكرة واشتروها دعما للقناة. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، واسفين للإطالة، ولكن فعلا الساعة دي من ضمن الساعات الرائعة اللي احنا بنرشحها دايما للناس. وانا شخصيا يعني لو تواجدت ان شاء الله في مصر انا ممكن اشتريها ونعمل لها انبوكسنج وريفيو ان شاء الله باذن الله. مرة تانية شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.